احنا قابلين بشغله واحدة. زين. والله العظيم وقدام ذول اخوتي بعد ما نطلع تظاهرات. قصوا خط الطوارئ. خلوا بس المستشفيات. الدستور كفل لي حرية التعبير. ما نريد اسولف. انا لي حقوق وعلي واجبات، تمام لو لا؟ انا من جاي يجينا ابو الجبايه ويدق الباب يقول اعطيني فلوس وتجهيز ما عنده. اذا قلت له ما اعطيك يوم اثنين ثلاثة يجي يقص ال wire، واذا قص ال wire ورجعته راح يقيم علي دعوه. الحل شنو هو؟ والله وبالله وحق هذا مسلم وهذا علي، حالكم حال نظام صدام حسين. قام يتيه بالشعب، قام يخلي عنده شغلات على مود يبتعد راسه عن السياسة. هذا التوربين الهواء بمليون دولار وهذا بحر النجف. وحق امير المؤمنين تحلوها من باكر. بس عم الفساد نخر هذا البلد. وحق امير المؤمنين انتم مال حرق، والله مال حرق. تعبنا عم شريد. يبني لي جسور. عم شريد. انا شو اسوي بالجسور؟ عمار قاعد مرتاح، قيس قاعد مرتاح، هادي العامري قاعد مرتاح، نور المالكي قاعد مرتاح، الكعبة قاعد مرتاح، وانا جد جد مشتعل، والحلبوسي هم الناقص هم والخميس الخنجر. خاف واحد ابن شريف يتهمنا انا حني ابونا ابو شرفه. احنا ناس لا رايدين، لا جايين نسقط نظام ولا ابد. ما تردون الظهر طونا كهرباء عم، طونا اثنين باثنين، الطول اثنين باثنين. حالنا حال البشرية من 2003 لحد هذا اليوم. دين دين نشتعل، متنا عمي والله متنا. تحكي بك بالامن الوطني جد جدك يشعلوا، تسكت تشوف امك تشوف جهالك تاكل خراب تسكت.